Le premier cours اللي هو logique et quelques méthodes de raisonnement. نبداو بالحاجة الأولى اللي هي logique. Donc c'est quoi une proposition? Une proposition اللي هي شغل عبارة. هاد العبارة تقدر تكون vrai ou تقدر تكون faux. D'accord? Une proposition نسموها P تقدر تكون vrai تقدر تكون faux. Donc كي نقول لك 1 plus 1 égale 2 c'est vrai. نقول لك la racine 3 égale 1 sur 2 تقول لي non, faux. D'accord? Donc une proposition تقدر تكون vrai تقدر تكون faux. D'accord? هادو دي mots. هاد لي مو برك جوست درتهم بوغ باش تفهموهم برك. لازم تعرفوا تيوريم سي نظريه، كورولير سي النتيجه، لام المأخوذه، وعندنا ايكزوم سي البديهيه. داكوغ هادوما سي دي فوكابولير سيتو. داكوغ الحاجه الاولى نفهموا اون بروبوزيسيون. Une proposition قلنا تقدر تكون vrai تقدر تكون faux. دوكا هادوما les connecteurs logiques. Les connecteurs logiques عندكم 1 2 3 4 5 عندكم 5. الحاجة الأولى اللي هي négation النفي. دوكا نقول لك 1 plus 1 égale 2 نقول لك ديرلي لا نيغاسيون تاعها. La négation c'est quoi? C'est 1 plus 1 ما تساويش الزوج. هذه هي la négation. وهاي كيفاش تكتب P bar. قريتوهم في الاحتمالات كي كنا نديرو P bar. داكو هنايا P bar معناتها نفينا البي ديالنا العكس تاع البي ديالنا. فوالا داكو هذه هي la négation. دوكا نشوفو conjonction. comment نشوف علاش conjonction سي الاشتراك. دوكا هذه هي العلامه هاي لك سي اي. دوكا عندكم اون بروبوزيسيون بي وعندكم الكو. شوفوا معايا باش تفهموا شنو هذا الطابلو دو فيريتي. دوكا عندك زوج بروبوزيسيون، عندك الا والبي باغ اكزومبل. صح الا والبي اذا لازم يكونوا يشتركوا. تسمى واش معناتها كي نقول لك و معناتها وحده تكمل الاخرى. دونك حاجه اللي تفهمها سي كو اذا كانت وحده فو معناتها العباره تاعك الكونجونكسيون ديالك سي فو. داكوغ سي سا. اذا كانت وحده فو معناتها العباره تاعك كامل فو. اي هاد العلامه اي معناتها الاشتراك. دونك لازم يكونوا يشتركوا وحده تكمل الاخرى. فهمتوا؟ لازم يكونوا لي دو فري باش نقولوا بلي الكونجونكسيون تاعنا سي فري. نحو ديجونكسيون. فوالا ديسجونكسيون سي الانفصال. هاوليك او سي او هادي ولا هادي. هنا حاجه واحده اخرى كي تكون عندك بروبوزيسيون ا بروبوزيسيون بي ونقول لك الاو بيناتهم. هنايا وشنو هي سي كو اذا كانت وحده فو زعما الا فو والبي فغي. دونك هنا ندي فغي نقول فغي الديجونكسيون تاعي نقول بلي فغي. جي با ما درتش لهنا طابلو بور. اتون نوريكم برك وراهم. هادي كونجونكسيون ديجونكسيون. هاي ديجونكسيون سي او. دونك هاي ليك البي. اذا كانت البي ما تشوفوش هادية ماي جاد صح. عندنا الفغي مع الفغي يعطي لي فغي. ها عندك فغي وفو تعطيك فغي باسكو او هادي ولا هادي. انا ندي ديما صحيحه. اذا كانت ها هي فغي وهنا الفو
معناتها واش نجي نفهم سي كو حاجه اللي نفهمها بلي في ديسجونكسيون سي او تسمى ندي دايما الفري. وهنايا في الكونجونكسيون ما نقدرش راهم يشتركوا، تسمى اذا كانت وحده فو معناتها العباره تاعي دي الكونجونكسيون تاعي سي فو. داكوغ. دوكا نروحو امبليكاسيون. الاستلزام هو بصح انا قريتو تداخل جو سي با لا. امبليكاسيون نقول لك ا امبليك بي. وشنو هو؟ هاوليك الفليشه هذه الفليشه معناتها امبليك بي امبليك كو. واش معناتها؟ شت البي ديرها لا نيغاسيون تاعها. داكوغ. لا نيغاسيون تاع البي. وهنا وشنو هذه سي او كا. واش معناتها؟ هنايا تروح دير طابلو معناتها باغ اكزومبل نقول لك 1 plus 1 égale à 2 par exemple. Je vais écrire. Donc ناخدو في مثال implication. Par exemple يعطيلك 2 fois 2 égale à 6. هذه معناتها implique racine 3 égale à 1. هذه une proposition يقول لك اعطيها لي اسكو فري اسكو فو. دوك انا واش ندير؟ شفت هذه نعرف باللي c'est une implication. D'accord. Après implication واش تقول لي non P ou que. D'accord. تقول لي non P ou que. واش معناتها؟ نجي هذه proposition par exemple نسميها P وهذه نسميها que. Donc عندي 2 fois 2 égale à 6. Est-ce que c'est vrai هذه؟ Ah bah c'est faux. Mais وشنو هي فو بصح وشنو هو non P تولي لي vrai. D'accord. non P تولي لي vrai. صح. دوكا نولي الكو هذه c'est quoi؟ racine 3 égale à 1. C'est faux. دونك هو واش قال لي؟ دوك انا نديها فغي فو ومن بعد او. هذه او. واش قلنا في الاو؟ قلنا كي تكون وحده فغي دونك كامل الاخر تاعي سي فغي. دونك هاد العباره كامل سي فري. علاش قلنا نون بي؟ واش ندير؟ هاي ليك البي نروح نديرها لا نيغاسيون تاعها من بعد هي فو بصح لا نيغاسيون تاعها فغي ونزيد نشوف دوزيام سي فو. ابري عندي او. الاو واش يقول لي بلي كي تكون لك وحده وشنو هذه الاو قلنا الانفصال تسمى وحده ما تكملش الاخرى. دونك اذا كانت وحده فغي دونك يتسمى هاد العباره تاعي كامل سي فغي. هذه هي لامبليكاسيون. هذا هو كيفاش تمشي بالقانون تاعها. صح. عندنا ايكيفالونس اللي هي التعادل. هاي ليك الرمز تاعها كيفاش يجي. داكوغ. هي واش تقول لك؟ هي بي امبليك كو اي كو امبليك بي. هذه هي العباره تاعها. حاجه في الامبليكاسيون فيها ريسيبروك فيها كونترابوزي وفيها لا نيغاسيون. داكوغ. ريسيبروك سي كوا؟ نقول لك كو امبليك بي ولا بي امبليك كو. كونترابوزي بلي كو بار امبليك بي بار. هي بي هي نفسها بي امبليك كو. كونترابوزي باغ اكزومبل نقول لك بلي بي امبليك كو ولا نقول لك كو بار امبليك بي بار سي لا ميم شوز. دونك هاد زوج عبارات كيف هادية نيغاسيون عندك بي امبليك كو النيغاسيون تاعهم سي بي سي كوا سا سي اي كو بار.
هادي وهادي سي لا ميم شوز داكوغ بعد نديرو سيري تيدي فوالا دونك هاد العبارة تانيك الاولى تقولك بي امبليك بي دوبل بار سي لا ميم شوز دونك بي امبليك بي دوبل بار هنا بي ou A. Donc, deuxième, P et Q bar, il y a équivalence. هذا مع équivalence. Oui, هذا ici équivalence. Vraiment. Oui, ici équivalence. شوفوا équivalence اللي هو التعادل P هذه هي تعادل Q. Donc P implique que c'est E que implique P. هادوما عبارات يعني تاع التعادل كي نقول لك P implique P بار par exemple نقول لك 1 plus 1 égale égale à 2 نقول لك هذه une proposition صح نرجعوها نديرلها بي باغ وحده واش تولي 1 بلس 1 ما تساويش 2 داكوغ نعاود نزيد لها الدوزيام واش تولي 1 بلس 1 تساوي 2 هايلي وليت للاولى دونك هذه وهذه متساويين تسمى هذا هو واش معناتها ايكيفالونس تسمى كي نقول بي امبليك بي دوبل بار سي لا ميم شوز دونك بي اي و كو تسمى بي و كو واش قلنا بي و كو لازم تكون اذا كانت وحده فوق دونك هذه كامل فوق تسمى اذا كانت فوق العكس تاعها سي فغي امبليك بي وحدها كدير لها البار والكو وحدها دير لها البار بصح برك تفصل بيناتهم ب او هنا او وهنايا سي اي داكوغ بعد نزيد لكم دي زومبل عندنا بي او كو بار équivalence باللي بي بار و كيو بار وهنايا دير شغل هادوما تعكسوهم فوالا اذا كانت هنا اي هنا ترجع او اذا كانت هنا او ترجع اي داكوغ سي بي امبليك كو équivalence باللي كيو بار implique بي بار داكوغ دوك quantification عندنا quantificateur universel وعندنا quantification عندنا زوج quantificateur universel et exponentiel دونك هذه الان اللي جايين مقلوبه واش كيفاش نقراوها quel que soit ou pour tout هي من أجل كما كنا نقراو من أجل x داكوغ سما quel que soit par exemple هذه quel que soit x contient à e p les x هنا هذه معناتها il existe en moi قلنا هنا quel que soit يتسمى px تاعك tous les éléments لازم يكون في tous les éléments داخله هنايا هنا المهم يكزيستي au moins واحد وما تكون عفسه وحده برك تكزيستي في هذا المجال داكوغ نشوفوا امثله دونك مثال الاول نقول لك quel que soit x contient من 0 plus l'infini x au carré أكبر أو يساوي من صفر يلا زوج 2 au carré شحال 4 راهي كبيرة من 0 واحد au carré 1 راهي كبيرة على 0 دونك أي عدد من 0 plus l'infini راهي داخلة فيه دونك هادي سي فغي نروحو لهادي quel que soit x في r x au carré كبيرة أو يساوي من 4 دونك نجي ندير لا راسين داكوغ باسكو انا نحوس على الاكس
هنايا صبت الإكس أكبر أو يساوي الزوج، معناتها المجال تاعك من زوج لبلوس لانفيني. مش قادرة نكتب معناها. دونك من زوج لبلوس لانفيني، داكوغ. وانا واش قال لي من الإكس كونتيان ار. ار تاعنا واش معناتها؟ معناتها من موان لانفيني لبلوس لانفيني. هنايا هذا من زوج لبلوس لانفيني، بصح هو لازم يكون كاع في هذا المجال. دونك هادي سي فو، داكوغ. دونك هادي سي فو. احنا قلنا بوغ تو لي زيليمون، داكوغ. هادي هي واش معناتها كيلكو سوا. دوكا نروحو مثال واحد اخر. مثال واحد اخر. Donc, il existe au moins un contient à n au carré moins 1 supérieur à 1. دوكا نبداو نسيو. 2 au carré شحال؟ 4. نقصو لها زوج كبيرة من زوج. لا نزيدو نسيو 3 باسكو il existe au moins 3 au carré 9. نقص لها 3 6 كبيرة من 3. وي. دونك هنا هاي ليك الان يساوي 3 ان يساوي 10 ان يساوي 100. كان نرومبلاسيوهم نصيبو بلي سوبيريور ا ان. دونك هادي هاي تكزيستي ان اليمون، دونك صحيحة. نشوفو في الكاد. il existe au moins x contient un r x au carré égale à moins 4. C'est faux. Pourquoi? Parce que aucun réel au carré ne donnera un nombre réel, donc un nombre négatif. Donc هنا ما كاينش عدد نديرلو الكاري يعطيلي موان بالموان، داكوغ. سي فو. هذه هي. ميرسي.